صباح الصباح والنهار ما بان، والقمح طاب واستوى فوق العيدان، والسنبلة في لون الذهب بتهز راسها للعنان، سبحانه من سخر لها جو الأمان، وسألها الماء في السحاب ينزل بعيد قبل الأوان، ويجي لها يجري في الأوان بين جسور من آن لآن، تشرب وتشكر ربها من غير لسان. يا قمحنا يا خير وساء وربنا اظهر وبان، دهب حقيقي من خزاين أرضنا مهر الحسان. دكتور صلاح جلبط.